مرحبا، اهلا بكم وسهلا في فيديو جديد. ندير الملح. عمرت هنايا يعني ثلاثة تاع هادو ووحدة فرينة هكذا نقيس هنايا. درك نزيد له شوية تاع الملح parce que الملح يعني حسب عيني. هكا نخلط شوية. ندير شوية تاع هكا، نزيد شوية تاع السكر، نحرك. نزيد شوية ملعقة صغيرة تاع خميره الخبز، نحرك bien bien بيديا هكا. انايا ندير هكا جوج معالق تاع ماكله الزيت، نحركو مليح مليح هكا، نخلطو. لازم تدخل كاع هذاك الزيت. دوكا نجمعو بالماء، عذرا بالماء، بالحليب الدافئ. الا ما عندكش الحليب، انايا ما عنديش الحليب البودره، درت الحليب الدافئ. درك نخلطو حتى يتشكل عندي عجينه. عجنتها كاع هنايا، عجنتها كاع كاع. دركا نرحيها. ندلكها حوالي 10 دقائق، نتركها ترتاح لمدة 20 دقيقة. من بعد ذلك نوريكم الطريقة كيفاش نديرها. والآن أعمل يعني البصل، الحشو الذي أضعه في داخلها. قبل أن أواصل في هذا الفيديو لا تنسوا الاشتراك، ضعوا لايك، رمز الإشعار كي يصلكم كل جديد. فدق اسمه به احفظ الكتاب وصليت. عندما تتدبر آيات الله، هذا هو الإسلام، هذا هو الصراط، وهذا هو إنك بس تتدبر، أنت تكون مع الله، إنك تتدبر آياته. سؤال صحح من أخطائي. يعني أنت لما تعمل يديك النتيجة، فغفر لك، يعلمك من علمه. قال تعالى أعملوا كل عمل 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 شغل. هيا نقسمها. شعلتو انا ولك شحال لما مش هذا ولك شحال شوف كاس ديال الشتا شوية.